هيا انا باغي ندخلوا في موت موت يا هربوا. يا ربي يا ودي. Yo guys, j'espère que vous allez bien. Moi je suis très très bien الحمد لله. اليوم رجعت لكم dans une nouvelle vidéo و gameplay جديد، ولا تقدروا تسميها c'est un essai لل jeu اللي هو World War Z كيما راكم تشوفوا à gauche الفوقه. واش راح ندير؟ نلعب campagne mode hors ligne، نديرو juste هاي la partie rapide شغل ال essai تاعه، نوريكم ال graphisme et tout. بدلوا ال personnalité. Jamais لعبتها من قبل، لعبتها une seule fois البارح، حبيت نسييه ونشوف est-ce que يطلع لي كلشي في ال ultra، و même حبيت نبدل les boutons تاع clavier على حسب ما نحب انا. نبدلو ال agent اللي نلعبو به، نسي ندير هادي ما على باليش نقدر نديرها ولا لا. على هادين الرب كي بدلوهم. شنو personnel منو؟ OK شو عندي؟ عندي غير هادو les choix. ها هي لا. Let's do it. مازال ما حفظت اسماواتهم عليها وقعدت نسيب الواحد. وراح نلعبوها في نيويورك. شغل هادي partie rapide تجي عشوائية راكم فاهمين. هو عندها بزاف تاع les choix، الى عندها 4 ولا 5. خير لك واحدة منهم وما يديرلكش القصة تاع هذاك le jeu. إذا حبيتو نزيد des vidéos عليه واحد أخرين ندير لكم l'histoire تاع هذا le jeu et tout، ما تحبوا ندير لكم مراجعة عليه، خاطر ال jeu vraiment هبلني ال graphisme تاعه سيليما يصح الحس. ما غاديش تولي تسمعوني كيما هكا الحسرة بزاف، خلوها هكذا. قبل ما نبدا، انا انسان عنده une phobie من les jeux تاع الزومبي. هيا بسم الله مين يفوتو ماما يعطوني بلاصة نروح لها. هاي لا انا حمار زي ها هما les zombies يجوا. وكشغل من بعدا كي غادي نزيدو نقدمو هذه غير تاع بديه كيما هكا يحطوا لك حبه زوج، من بعدا كي غادي وراح يا كي مانيش نزيدها مانيش نخاف. كنت مولف هذاك les sons تاعهم يخلاني. شو حقا كي راني دايرها فصل فصل هكا بوشي يا صاحبي والشاقور، انا اهل الشاقور بيبقوا بار فيردينيو. الدين باباك. لا لا نزيدها شوية كيما هكا مانيش نخاف، مانيش ندير réaction شابه، الفيديو غادي تجي مملة. اخرج الدين. اش عاقل عليه دم ربا تاع. معليش معليش معليش. Deux munitions. شو قال لك؟ فوافي صح نقيسو بومبا يا ها تحل. ها من باين فوت انا دروك يا دين الرب. يا اي انا grave حمار سمحوا لي. سمعت واحد سمعت واحد سمعت واحد يا رام في رونالدو. كيف وين ودولك من الارض على بالك هذيك هي اللي موت موت. هيا انا باغي ندخلوا في موت موت يا هربهم. شو صراو؟ شو صراو؟ ما لازم باش يموت، خسرت عليه recharge complet. هذا هو مات. شو قال لك بال quatre نديرو soigner. هكا نقدر ندير دواء مليحة. الدم تاعي هذاك اللي فوقه شغل تحت ال munitions هذيك. Trains. Looks like. Couldn't get him off. Thanks. Crawling with Zeke. Nobody. اوه يا ربي، réaction قودة. واحد لافوري تروح له. سمحوا لنا، I'm not gay. Found a tunnel between the trains. Starting to feel like a gopher. موت قود. I'm hearing قود Zeke ربك. everywhere. هاي راني نلعب فيها على بالك شحال الساعة ضرب؟ قسما بالله راهي 3 تاع الصباح. انا عندي phobie ماشي من الليل، شي لما اللي jeux تاع الزومبي هادو نخافهم، وثاني زيد راني نلعب فيه في الليل، شغل راني risquer بعمري. درت بومبو لما درتها تحتي اليوم راني مليح. We're moving in a circle. Find موت a way قوت. out. موت باش ما نضيعش عليكم munitions. موت فيه اجري تلعب عمو. نطلعوا منهم. يا سمعت واحد هاولا. I see a way up. Good. Good. Everybody out now. That's good. قوت. ارواح ياكلك كلا بوجيو. يا خلطت. هذا نكرها موت. صارتنا كيما تاع قبيله عباك. شنو نخرجوا منها؟ موت موت موت. يا جو منا. اصبر خلو تاع الحية خضراء تروح، ما على باليش هي سموك ولا ما نعرف. صاي راحت. ويا كملت لي ال munitions. هاي la munition وقيله. موتها قلت له موتها قلت لهم. هو السلاح. Enfin غادي نبدل. شرفت غادي يشبه ال AK، ما عرفت هذا AK ولا لا. رفد وصاي رفد. I'll take what I can get. شنو نسيو نديرو به؟ صح هذه نديرها دروك على خاطر شنو خاصني الدم. ناقص بزاف قريب النص. I'm okay. نزيدو هاد الوحدة نرفدوها بصح نخليها عندي ما نديرهاش دروك. يا let's go let's go. ارواحو شو يلعبوا معايا les bots وراني نزيد نهضر معاهم. هاي والله العصاري في تسلاح هذوك. ديك هي نطلعوا لها. ما تلحقونيش. صحيت يضرا باركور يا. موت. الفيديو يضحككم غير موت ملي بديت نلعب. هيا اللي هو راجل يخرج لي دروك. راني نزقي وراه الليل ارواح. قود. راك ميت انت صح. موت يا راهم يجوا منا. يا راهم يطيحوا. هاي تخلطت ما يا من رحت. راني نضرب بخدمي وصاي والله ما على باليش كاين. راني نضرب même صحابي هم يقولوا لي شوف قدامك. نطلعوا منه. وي تاع زومبي تاع خرا هادو. هذا وين نقدر نحطه هنا. هذا اوتوماتيك تيري وحده تما. هذا اش غادي يدير؟ غادي يعسنا مورانا حنا نعسوه لقدام. يا شحال من واحد. هالك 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 هالك. موت موت قوي. هذاك وين راه؟ ويا شو صرا؟ خلعني. Shit! They're coming. يتشرى من واحد. انا بين نقتلهم. هؤلاء السلاح نبغيه. امبارح لعبت به والله. متقود متقود. يخصني هذاك يجي عندنا ندير لي éliminer وراه ماشي يبان لي. شو نقتلهم قبل ما يوصلوا؟ Loading ammo. تسمى غير بليسيت نضرب ما تفهمش عباك. ريحت munitions باطل. دروك راني كادر شويه. Watch this. يا هضرة يا هضرة لا تاع les artistes هذا اسمه. نلعبو شويه pistol نطلعو له ال niveau. ايه نسيتكم هذا le jeu ما ينكرهش. نقول لكم على يا صبر دقيقة نكمل لكم. Both finally down. يعطيك صاحبي. مين دخلوا مين دخلوا مين دخلوا مين دخلوا؟ The train's almost ready. Hold on. موت معها. الله ينادي باباك يا سيدي. يا داك خرا. موت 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 موت. هاوديها ما تبداوش تجوا عندي يا جماعة. خلينا نشوف منكم. ندي pompe ما عرفت لك ندي pompe نقعد بال AK نقعد بال AK. Reloading. خاطرش راهي من تخدم لهي عباك. Anybody else? نقعد هنايا عند هذيك تاع munitions باش كاش حاجة غير تخصني منها ندي direct. خليني نعمر الدم. ها موتو. كاتيك. عمر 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 بالخوف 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 شو بالخوف. I'm good. الله يلعن دين بابك الله يلعن دين بوك. Get ready. Who wants وح more? موت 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 صاحبي. Come on. صح نطلعوا Get منه. to the controls and send the train forward. عشان راني لاعبها شويه مقود قاعد لهم مليه. وين قاعد يروح؟ نو. هذه ايش غادي دير؟ شو راه يصرا؟ Grenade is live. Yes. Smash right through. The gate. Let's go. Watch your backs. What the fuck? اي jeu vrai مقود. The gate. يا ودي جماعة لحقوني جماعة لحقوني. عطاونا checkpoint روحوا لها. ما نقعدش انا مقابل هادو. Jeu ما يخوفش هذا صاير. ونفتح. يا ريت ضرب التير وكاع. التير زعما كويت ديالو ما شحال يقولوا لا. ما نعرفش كي يقولوها باللهجات الاخرين. انا مع السكرية يا اخو. وراح وراح. هو تحسه. Reloading. اروح اروح اروح. ارواحوا. ارواحنا. There's a tunnel opening in the floor. I'm going. Oh God. اجري ماكي. Smells disgusting. Shit and decomposing bodies. Bad combo. هاي اروح ما تخلونيش وحدي. انا هاد العسل ما نبغيهاش، انا نمشي وحدي. بس راني عارف باللي بوتوني قاعد نهضر معاهم. Let's go. هنا راني شاك بلي غادي يخرجونا عرام. شنو ندير؟ Just keep moving. We've got to be close to the evac point. صح صبريتش. انا خصني الاولى نعمر دمي اللي غادي يكون 100%. هذه الحاجه الاولى مفروغ منها. صحيح عمرنا الدم، نزيدو ندو هادي، نزيد ندي هادي. صاي ولا عندي زوج بانب munitions راهي complet ياك. عمرو munitions complet دروك بسم الله تكلوا على ربي. ايا يا لا لا صاي معليش. فين عمر munitions تاع pistolet؟ Loading ammo. راهم يخرجوا. Look out for the signal. اي كيخرجوا لك، كيخرجوا لك هاي. يا موت ما داباكم سيدي كاع. اوه هذاك خرا هذاك يطلق لك الريحه عبر. شي الريحه سموك هذاك. يا طردق No more هي. bomb. Roof collapsed in here. Climbing out. Normalement نولي ندي munitions راني جاي منه. What is this place? It's a museum in the park. ما باليش وين راني عباك. نحن نلعب في أرض العدو. If they get out, we're screwed. موت. اي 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 اي، service rapide، غادي نكملكم كاع عليهم. يا عمو قود يا شعرهم من واحد هنا. هذو نقتلهم دروك، نخافهم لا يخرجوا لي من جهة زوجتي. واحد مزيان، مانيش نلعب بال first person، ما على باليش لا في first person لو راني درتها. هذه نقيس ليهم بومبا بومبا وانا قاعد نعيط راسي معاهم. مانيش مقاتلني 6 صاير راحت reload ي. عباكم بلي خصني munitions دروك هنا كيما هكا ما كاش كيفاش. ولا نروحو ساعة على ربك شي حاجة ضربة خدمة. عندي بوشية ما خاطش. يا ودي هذا وين كتلتكم كاع ما واخرين فيه من راسي من وجهك. روح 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 ما تجوش مورا كاع. وي يا شحال من واحد، يا واحد فيه بومبا، واحد فيه بومبا. وخر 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 وخر. يا ودي دمي خووه لي كاع ما اجمعوا. هما يلعب وحدي. رب الكريم سلاحي راع. زيد ثاني خرج لي ما حيث لا ادري. راني نتيري على صاحبي عاود وخر عاود والله راني نتيري على صاحبي. يا ودي وخر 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 دمي دمي الله يلعن الدين. عمرو شويه دم. هيا نتكلوا على ربي. اصبر شوف هادو القوادان اللي نقتلهم انا. ما نقعدش لاهي معاهم من بعد ما نرجع نخرجوا ثاني. هما زعما قاعد تقتلهم غادي يخرجوا لي من بعد 1000 واحد. ها هما لا. روحوا روحوا. سبك تلعب وحدك يا دين الرب. يا جده موت ما موت. راشا جبتوها لي. لا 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 هاي والله enfin enfin munitions munitions munitions. هاي سلاحي وين راه الزوج؟ ها هو ça y est c'est bon. Munitions راهي complet. نزيدو واسمه الدواء. خذ هذه دلوقتي سلاحك. شو بالك نبدلو سلاح كاع؟ لا لا ندو بومبا. تحية ال AK صاحبي. جماعة ما تنساوش انستا تاعي ندير فيه des pubs شابين بزاف على news في ال gaming وكاع. وين نروح؟ هذا راه تلفت لي. نحل هذا الباب صاي. هاليك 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 هالسماطة. Munitions اللي ضيعتها هنا نعاود نريكوبيريها. انا سموني ما خرجش بلا munitions. خليهم يتلاموا هايا. وي ربي جريتو ما غاديش ندير عليهم انا الا بغا يجي يا جده سايكلته. بالك يعاود ينوض ثاني. شي غادي نهود. ماتوا كاع سايكلتوهم. هذيك شحال واحد يا رب. ما يروحوا منهم. ما كاش réalité mais يتنقز من الفوق. هادي بوك شحال قرات لي دمو يا ربها. صبرت نخزن هنا نخزن هنا نخزن هنا. هادي وخر كيه وشاتني. No. موتوا. ها مازال ما تكملوا نتوما. هذه هي ال base، هذه هي ال base وقيله تاعنا. Nowhere to run. شو باقي؟ راني نسمع في واحد راه منا à droite، انا باليش وين راه يا ودي. هاد عمي انا وكرهت. oui هو تسلح كي داير. هذيك one shot يكملهم كاع. Hazmat down. دروك وين قال لي روح من هيها مش تاج كاع على بالك. صبر شو كاش منا وين عمر ال ammo تاعي؟ اي ناقصه بزاف. مشيني خايف. يلا الله ينعدي بوك، الله ينعدي بوك يا سيدي. تخلع فيا انا نص الليل. تسجوا في الغراي هنا. فاني هم هادو les jeux تاع ال horror games. I see a boat. It's close. Reload. The boat has hit you a winch. منا وين نروح؟ Code red. Code red. A code red has been detected on انا اسمع في هليكوبتر بصح ما عرفتش وين رايح. all personnel to defensive positions. A code red has been detected. This is not a drill. The winch is working. Red. دروك شو غادي يصير؟ Code red. A code red has been detected en route to your يا ودي انا اسمع في هليكوبتر وين راهي؟ defensive positions. A code red has been detected. This is not a drill. صح قال لك éliminer. We're so close. Just hold them back. شنو éliminer؟ يا باش تمشي. اصبر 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 اصبر. Grenade قصها غلطة. الخلعة قصها عاود. كيكونوا جماعة نتيري عليهم بهاد السلاح. صح. شو كاين من هيهو؟ اصبر اصبر روح عند هذاك، هذا ما على باليش راه صاري عنده. صح c'est bon. ويا مازال ما تكملوا نتوما. Check it out. Loading ammo. شفت هذا البيدون وما يطرطق. اي والله شعلت النار. هما مو تحرقهم كاع ça y est c'est bon. Anybody else? ما لهم ماشي نقزوا، هم بلوكين هنا. كمل كاع حد munitions تاع السلاح عليهم. اي والله صبص عليهم بومبو. صافي قلت. They're coming. Shit! شو يلا؟ Somebody restart the winch. نجو عند هاد والله على باليش يديروا هاد الصوالح، راني نضرب وصاي وما يقول لي روح راني نروح. Who's next? هذا بابور على ما يديناش ويهنينا simplement. ثاني éliminé. ما يموتوش هادو، ها ما بغاوش يموتوا، شي éliminé. هم يحيوا وحدهم. هذيك راهم يخرجوا، هذيك راهم يخرجوا من هنا. صاي غادي يولي لي نقص نعطيه الخدمة وصاي نقولنا. They're all over me. Who wants more? ما على باليش صاحبي. واحد راه يضرب وصاي. يا جدة وينه؟ بكري مامي يخولي دمي على بالك. Ah shit! The winch isn't working. Somebody check it out. ما عرفتش ندير والله بحرف. ماش عندي ال ammo. يا ودي صحابي وراهم دمي تاع كي راه يروح، راه هري هو direct. عمرو شوية دم. ها الرباني، ها خلينا. I'm okay. Défendre la position. واش من position؟ هادي زعما لا غلط، صايب على غير pistolet. دروك انا غادي نقعد هنا بلا ما نفرج ربي وصافي. يا حلوا علينا هاد البلاصة. ما حلوهاش لا. هاي تاكي راهم ينقزوا. انا غادي نقعد في بلاصتي ونضرب. انا باغي نروح نجيب ammo حمبو خليني نفوت. وين لقيتها قبيله؟ ها هي لا الحمد لله. نرفدو شويه بانر خاطرش ماهمش عندي. لويدي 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 خفي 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 خفي. شادرت شادرت شادرت. شرا صاري ما يا جو. انا باش غادي نتيري عليكم كاع روك لكم ما صحابي معاهم. تسمى يا تلهو كاع في جهه ما كاش اللي عسم موراه. غادي نتبعو فيا انا مش عارف واش غادي ندير. عليك جا داك القواده. خرج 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 من البلاصه. زيد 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 زيد. ها هو جا البابور. Enfin ودي enfin. خويا نتفرجوا على ال cinématique ما نفوتوهاش. Normalement كملت la mission. North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe there. Ain't gonna be nothing left here. I'm never getting out of this boat. Victory. اي انا RTS مخي داز ما قلتها لكم. عندي فوبيا من هاد les jeux تاع les zombies ونلعب normal. جماعة رانا حقنا la fin تاع الفيديو، ما تنساوش تابوني في la chaîne يوتيوب سكيلز هاب ستيشن و j'aime في هاد la vidéo، واذا كان حبيتو بارطاجوها مع les amis تاعكم باش هكا ما يولي ال community تاعنا تكبر، راكم فاهمين، جيبوا صحابكم et tout. وما تنساوش تزوروا la page تاعي sur انستا، page بزاف شابه والله غير بزاف شابه، ندير فيها des news des stories، ما يمكن حاب ندير فيديو نشاوركم كيما هادو les jeux d'horreur. درت une story قلت لهم est-ce que تحبوا les jeux d'horreur ou non، les votes تقريبا 20 واحد قال لي oui وثلاثه قالوا لي non، تما بينهم ولا غادي ندير على la plupart. Donc كيما راكم تشوفوا هاني درت لكم review على World War Z. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. هذا مكان يا جماعه. Never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up.